ظلت الصين تدعم منهج المسار المزدوج لحل قضية بحر الصين الجنوبي، ولطالما أصرت بكين على إجراء مفاوضات مباشرة وسلمية مع الدول المعنية لحل القضية، مؤكدة ضرورة حفاظ الصين ودول الآسيان سوية على السلام والاستقرار في بحر الصين الجنوبي. وتم اعتماد منهج المسار المزدوج لأول مرة من قبل بروناي، وأعرب خبراء عن اعتقادهم بمدى فعالية وقدرته على ضمان الأمن والاستقرار في المنطقة. أعتقد أن منهج المسار المزدوج هو خيار عملي ومعقول لتسوية قضية بحر الصين الجنوبي بين الصين ودول الآسيان المعنية. من يملك هذه الأرض فعليه حل القضية من خلال المفاوضات بين الأطراف ذات الصلة. نحن بحاجة إلى حل مسألة محلية جدا وإجراء حوار ناضج بشأنه. أعتقد أن هذا المنهج القائم على حل القضية من خلال المفاوضات والاتصالات بين البلدين هو الطريقة الصحيحة.